عليكم شباب، ما شاء الله فحل كارلين بوكس الا طحين، ما شاء الله يخبط. 2016 ما شاء الله يخبل الطير، كلش حلو. هاي الشهادة مالته ابوه 2013 700 ابن 96 اللي هو ابن التيجان. طبعا هذا الطير اخو 516 من جهة الاب، والاموال 312 بنت 155 ابن 407. ما شاء الله فول شهادته. مال البطل مهند صبيح هذا الطير اخوان، مثل ما ذكرنا مهند شبه سقط الحمام لان ما عنده، ما متفرغ للحمام. هاي امه سباقات امه 312 وجده 155 ابن 407. هاي السباقات مالتها. طبعا والطير اخوان مثل ما ذكرنا لكم بناته رابع سوبر ايس بسباق الافراخ وثامن سوبر ايس بسباق الافراخ. هذا الطير هو نفسه منتج، واللي يحب يتاكد من عنده خليه يخابر البطل مهند صبيح. ما شاء الله فالطير full، يعني معزول او طالع هذا من فد 20 طير كارلين بوكس. هذا الطير معزول فشي full.